بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام الله عليكم أحبابي في الله في هذا الدرس الجديد على قناة حوحة 1981 فول 2، حيث سوف نتعرف في هذا الدرس على طريقة تسجيل أحلامك، تسجيل الشخير. إذا كنت تشخر في النوم في الليل، فيمكنك برمجة هاتفك الخاص باستعمال بعض التطبيقات على أساس أنه يقوم بتسجيل الأحلام والكلام الذي تقوله عندما تنام. وأيضا إذا كنت تشخر، إذا كنت تريد الاستمتاع بالرجوع مرة أخرى بالسماع لشخيرك، فيمكنك توظيف هذه التطبيقات أحبابي في الله. أولى هذه التطبيقات وهذا أنا شخصيا أحبذه كثيرا. عندما تفتحه، فهنا إذا ضغطت هنا يمكنك برمجة الهاتف مباشرة على أساس أنه يقوم بتسجيل شخيرك، لكن يعطيك تقريبا 6 ساعات للتسجيل. فإذا ضغطت هنا مباشرة ضع هاتفك بجانب السرير الذي أنت نائم فيه، وسوف يقوم بتسجيل شخيرك والكلام الذي تقوله في الليل أحبابي في الله، فقط بالضغط هنا. طبعا توجد، إذا ضغطنا على هيستوريال هنا سوف تجد جميع ما قمت بتسجيله يا أحبابي في الله. فأنا شخصيا سجلت من قبل، ولن تسمعون بطبيعة الحال ما كنت أقوله، وهذه أمور خاصة. ثم الفافوريت إذا أضفت بعض التسجيلات إذا كنت تريد ذلك. وأيضا يمكنك سماع كما تشاهدون في موندو. هنا سوف تظهر لك، أنا شخصيا قمت بتعطيل الإنترنت الحين. هنا يمكنك سماع شخير الناس حول العالم. فإذا كنت قد قمت بعمل اتصال بالإنترنت سوف تظهر لك جميع مجموعة كبيرة جدا من الأصوات التي يمكنك سماعها لشخير الناس أحبابي في الله. طبعا فقط إذا كنت تريد البدء، فتقوم بالضغط هنا مباشرة، والبرنامج سوف يقوم بالتسجيل أحبابي في الله. دعه بجانب السرير كما تشاهدون. سوف يبدأ هنا واحد، عندما تصل إلى دقيقة سوف تظهر واحد هنا، ويقوم بتسجيل تقريبا 6 ساعات أحبابي في الله. بعد أن يكتمل التسجيل، إذا استيقظت بطبيعة الحال، فسوف تضغط على الخيار الأول هنا كما تشاهدون في هذه الصورة، وسوف تستمع في هيستوريال إلى كل ما قلته في الليل أحبابي في الله. طبعا عليك الانتظار، وإذا استيقظت كما ذكرت من قبل اضغط هنا، وإذا لم تستيقظ فالتطبيق كما ذكرت يسجل 6 ساعات ثم يتوقف ويحفظ التسجيل الذي قمت به في هيستوريال هنا كما تشاهدون أحبابي في الله. سوف تضغط على بلاي وسوف تستمع إلى ما كنت قد حلمت به. التطبيق الآخر نفس الطريقة تقريبا. إذا فتحته فيمكنك الضغط هنا في هذا التطبيق يمكنك برمجة الوقت، مثلا 60 دقيقة أكثر إلى غير ذلك. ضع أي وقت هنا، دقيقة مثلا، ثم ضعه في أون. وهنا إذا كنت تريد رفع الصوت. ثم بعد ذلك هنا هيستوريال جميع ما كنت قد حلمت به سوف يظهر لك هنا. أنا شخصيا سجلت واحدة. ثم الضغط هنا الريكورد، اضغط هنا وسوف يبدأ التسجيل أحبابي في الله كما تشاهدون. يقوم بالعد التنازلي للرقم الذي قمت بتحديده أنا شخصيا، والذي هو الرقم دقيقة واحدة أحبابي في الله. بعد ذلك إذا استيقظت فاضغط هنا لإنهاء التسجيل، وإذا لم تستيقظ فسوف تجد ما قام بتسجيله التطبيق أحبابي في الله. طبعا في بعض الاختيارات الأخرى نفسها، إذا كنت تريد السماع لما قام بتسجيله أشخاص حول العالم سوف تجده هنا، فقط يتطلب ذلك الإنترنت. فهذا كل شيء التطبيقين مفيدين، خصوصا إذا كنت تريد معرفة كيف تبدو عندما تنام شخيرك. إذا كنت تشخر، إذا كنت تحلم بصوت السماع لهذه الأشياء، فهي تطبيقات ظريفة. أدعوك لتجربتي على هاتفك الأندرويد. لا تنسوا دائما زيارتنا على موقعنا www.contigle5.com، والإيميل لو صحتنا على الفيسبوك facebook.com/حوحة1981 فول. أيضا لا تنسى الاشتراك في قناتي حتى يصلك دائما جديد الفيديوهات. الروابط أسفل الفيديو. في أمان الله.